السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين. اليوم قلت نشارك معكم واحد الكيكه د الليمون، واللي بغى يتبعها ولا اللي بغى يجربها القياس كامل يمشي بالكاس الدانون. كاس الدانون د 125 غرام، والطيبه الدانون اي طيبه كتعجبكم. كاس الدانون بالكاس نفسه، كاس د السكر، 3 الكيسان د الطحين، كاس د الزيت، ليمونه محكوكه، 3 د البيضات. ضروري 3 البيضات، ما تزيدوش تقولوا 4 ولا 5 ولا 3 البيضات ضروري. وواحد الخماره. انا نعاود لكم البنات: كاس دانون، كاس السكر، كاس الزيت، 3 كيسان ديال الطحين، 3 د البيضات، ليمونه محكوكه، وواحد الخماره. وهاد الكيكه هادي من الاحسن تجي هيدا طويله، حيتاش ماشي اللي كتجي في الطاوه مدوره، ولكن كل واحد يعمل على الطريقه اللي عجباتو. ماشي يعني لا بزز نعملوها في هادي دجاج. تابعتوا معايا البنات؟ عاقلين على اللي قلت لكم، ماشي شي حاجه كبيره، والحاجه جد سهله. ويعني هاد المكونات حنا بيت مغربي ديما عندنا في هاد الشيء هذا: السكر والزيت والبيضات ودانون والليمون، ما خطاتها بيت مغربي. كما كتشوفوا البنات: 3 البيضات، كاس د السكر، ديك الليمونه اللي عندي مطحونه. صبروا معايا، ها هو ديك دانوني ديالنا، باه نفسه باش نعملو الزيت. ها هو كاس الزيت، به نفسه باش نعمل 3 الكيسان د الطحين وواحد الخماره. والطريقه كلشي مع بعضيتو. دابا ناقصني هنايا 3 كيسان الطحين، انا باش نقيسهم بالكاس ونكبهم هنايا. هانتوما البنات، انا حركت نص تحريك، واللي بغى يجربها كما قلت لكم البنات ما تزيدوا حتى شي مقادير اخرى من غير المقادير اللي قلت لكم. انتم البنات خلطتها مزيان كما كتشوفوا، شوفوا التبيبخات. دابا ماشي شي اختراع، ديما كنقول لكم ماشي شي اختراع، حنا كنونسوا بعضياتنا وصافي. انا كبيتها في الطاوه، بلاتي البنات باش نهبط اللي باقي لي هنايا. هانتوما البنات، انا كبيتها في الطاوه، عندي واحد شويه د اللويزات. هادو اللويزات عي زايدين وصافي. انا بغيت نعمل هيدا شويه د اللويزات على وجهها، هادو عي زايدين. اما هي الكيكه هادي كيكه اسبانيوليه بالطريقه ديالها هادي، ما تزيد لا ما تنقص لا. حتى ودا كان الواحد عنده يعني بزاف د الاشخاص في الدار، يحاول ما يعمل وحده بوحديتها احسن ما يعمل وحده بالمكونات مضوبله. يعني ما عرفتش شنو نقول مضوبله، يعني فعلوا تعمل واحد كاس، يعمل جوج الكاس من الحاجات باش تخرج شي مزيونه بحال اللي كتخرج هيدا بالقياس ديالها الصغير. هنا البنات، هنا عملت لها لويزات على وجهها، وكنقول رشيد غرامبيه، رشيد ريلوخ. وإذا في الكيكه اليوم ديالي ما يضحكش عليها بحال اللي ضحك لي عليا خرقه اللي جات في الكيكه عوجه. ونتمناو هذه البنات تجي مزيونه. مره اخرى انا قلت لكم نسيت ما حنيتش الفران، دابا باش نحنينو. ها الفران ديالي سخون، هنا باش نعمل له 180 درجه، مشعل من التحت ومن الفوق باش نحشي الكيكه ديالي. ونتمنى سيدي ربي تطلع لي وتجي مزيونه. اللهم صل عليك رسول الله. هنا البنات باش قلت لكم هاد الطريقه هادي عب ديك 3 د البيضات، شو اللهم صل عليك رسول الله كيف كتجي عاليه وكتجي كبيره، ولكن بالقياس نفسه ما تزيدوا له حتى شي حاجه. هانتوما البنات، شو ما شاء الله كيف خرجت غزاله. شوفوا السمك ديالها، هادو عيد 3 د البيضات. هانتوما البنات تتبرد ونقطعها ونشوفوها من داخل كيف جات. ها الكيكه ديالي البنات،
فرحانه بزاف بحال تقول ما عرف شنو الكيكه كيف خرجت ما شاء الله. هي البنات شوفوها كيف جات غزاله وسخونه. شفتوها كيف جات غزاله، ما كتجي لا مدقصه لا خضره لا حتى حاجه. والنسمه ما شاهدتكم د الليمون طالعه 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 كتحمق. ها نتوما البنات، وشكرا بزاف وسمحوا لي. كنتمنى كما العاده الفيديوز ديالي يعجبوكم والله يخليكم على خير، تصبحوا على خير. وكما العاده كنبغيكم وكنموت عليكم، والله يسخر والله يسهل كل وحده.